انت عارف ان وحدتك كل ما تنتشر اكتر وسط البروكرز وانت بتعمل لها ريسيل قيمتها بتقل مش بتزيد وبتكون اصعب في البيع. مره كنت في شوينج مع واحد من الكلاينتس وكنا بنصور اليونت بتاعته علشان نبدا نشتغل عليها علشان عايز يعمل لها ريسيل، وقال لي بص انا عايز ابيع اليونت بتاعتي وكلمت كذا شركه علشان عايز ابيعها في اسرع وقت. فقلت له تعرف ان الطريقه دي ممكن تقلل فرص البيع مش تزودها؟ طبعا استغرب جدا وقال لي ليه؟ مش المفروض كل ما تنتشر اكتر تتباع اسرع؟ قلت له الفكره مش في الانتشار، الفكره في الطريقه اللي اليونت بتاعتك بتظهر بيها في الماركت. لما كذا شركه تشتغل على نفس الحاجه وكل واحد ينزلها بسعر مختلف، في بروكرز بتقولك انها هتنزل لك اليونت بسعر خيالي وده بيبقى مجرد وهم، وكمان صور اليونت بتبقى مختلفه، فالباير اللي هيشتري بيشوفها معروضه بالشكل ده فبيتشتت وبيفقد الثقه وبيحس ان في حاجه غلط. رد عليا وقال لي كلامك منطقي جدا، انا اول مره حد يوضح لي الموضوع كده. شرحت له ان احنا في اي بروبرتيز بنشتغل على الوحده بشكل اكسكلوسيف من خلال الريسيل ديبارتمنت عندنا، وده عشان نضمن ان الوحده ما تبقاش منتشره في الماركت بطريقه عشوائيه فتفضل بريميوم وتحافظ على قيمتها. وفي الاخر مشينا في الاتجاه الصح بدل ما نضيع وقت في خطوه كانت هتعطل البيع. دي كانت نمايه النهارده واستنونا في نمايه جديده.